اتجوز ليه؟ انت اشتكيت مني يا همام. ايوه تتجوز. اتجوز يا اخي ودوق طعم الحنان. هو انا ناقص حنان؟ انا عندي حنان يكفي بلد. خلاص اديها شوية حنان من عندك واكسب فيها ثواب. شوف انا مزاجي وغايتي انك تتجوز، يبقى تقول حاضر وتتجوز. وذنبي هي ابوي اللي تاخد سلام وتدبلي بيه. تدبلي دي هتبقى اسعد مرة في الدنيا اللي تاخد الشيخ سلام. ما انا عايش مبسوطة وزي الفل. انت مش هتحب ربنا؟ حبيبي اغلى حبيبي. وربنا قال ايه؟ وهو الذي خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا اليها وجعل بينكم مودة ورحمة. اتجوز يا اخي وذوق المودة والرحمة. زهقت مني يا همام وعاوز تجيب لي واحدة تشيلها هم. هم انت؟ هم انت؟ انت اخوي وولدي وانا نفسي افرح بيك واشوف عيالك. ويبقى يوسف خلف سلام، وسلام خلف مين؟ هتسميه ايه؟ انت كمان هتسميه؟ مش جايز اكون من الناس اللي خلقها ربنا، ما ينفعش للجواز. ليه يا اخو ناقصك ايه؟ انت مش سليم ولا فيك حاجه ناقصه؟ لا الحمد لله كله موجود. الحمد لله. خلاص اثبت لي انك تمام وذكر وتجوز وخلف. الدنيا حلوه يا ولد اخوي، متاعها كتير وربنا حلل لك الجواز. يعني اتجوز عشان خاطرك انت؟ ايوه تتجوز عشان خاطر انا. قلت ايه؟ قلت لا اله الا الله محمد رسول الله. الحريم دي حاجة حلوة قوي. والله انا هدور عليك بعد الجواز وهلاقيك، هتبقى في بطن مرتك على طول. يمكن يا همام يمكن. عاوزك يا سلام تملى الساحة دي كلها عيال، ولو عجبك الجواز هجوزك تاني وتاني كمان. يمكن يا همام يمكن. بكرة في علم الله، وبكرة يبقى والد النهاردة اللي لسه ما اتولدش. بس النهاردة نقدروا نعملوا حساب المولود، نحضروا له اللبس والغزة. وهتكلمنا بالطلاسم ليه يا شيخ العرب؟ نفكوا الطلاسم يا ولد عمي. سنين كثيرة عملنا فيها كل حاجة، خلينا العرب بتوع الزرع والبيوت والراحة فوق حصنتهم ماسكين سيوفهم ومخدراتهم، دش كبير بفرسان وسلاح لحد المدفع. شيوخ العرب مسكوا زمام حصانهم، رجعوا أمرا وفرسان زي ربنا ما خلقهم طول عمرهم. عشان كده من أول خاطر وأنا عارف غرضي وغرضكم وقلت لكم عليه من الأول، وربنا وفقني ووفقكم ليه، بيجيلنا أرضنا وحكمنا اللي ما يخشش فيه حد. حكمنا روحنا بروحنا من غير أمر مملوك ولا بيك، حكمنا روحنا بتجاليدنا وعرفنا وشرعنا. يبقى كده خلاص نلنا غرضنا ومحدش يقدر علينا. محدش هيسيبك في حالك يا ولد عمي، عينهم عليك. يا تبقى جرح عدوك تابع، يا تبقى شديد. التابع ملوش عازة كأنه مش موجود، يعني ينتهي يا هم. ونعملوا ايه اكتر من اللي عملناه؟ ديش وعملناه والارض ملكنا. نعملوا حساب الحلو والمر يا ولد عمي. انتوا حكام العشر بلاد، عشان نعيشوا في امان حاجتين، العدل من جوه والقوة من بره. نعدل ما بين روحنا ونجوع على الغريب. بلغك ان في حد فينا ظلم؟ ولو كان حد ظلم كنت هسيبه كده ولا هيقعد مطرح دقيقة؟ انا عاوزكم في حاجة تانية،
وتقولوا رايكم. خير. عاوز بلادنا دي تبقى حته واحده نربطوها بطرق سهله متمهده ومدقات للخيول والحمير والجمال، كاننا في بلد واحد. عاوزه رجاله كتير. وكلنا رجاله، والهوار عندي بعشر رجاله. حاضر يا بوي، سهل. في حاجه كمان بحري عاملينها في بيوت المماليك اسمها سرداب، صح يا شيخ سلام؟ ايوه، سرداب تحت الارض هيهربوا منه ويسجنوا فيه. ايه رايكم نعملوا سراديب طويله تربط فرشوط بكل البلاد اللي حواليه، ولكل سرداب مفتاح عشان لو الدنيا حكمت وجرست جرستها نقدر نعدوا الغذاء والسلاح بين بلادنا. كان عركة كبيرة اللي جاي. نجهز للأيام وربك غالب عشان ما نبقاش قصرنا في الأرض وقفنا عليها ودخلنا جواها. فكرة مليحة يا شيخ العرب. كل واحد منكم هيسلمني مفتاح سرداب الأول له عندي هدية كبيرة. قلتوا إيه؟ مفيش قول بعد قولك يا ولد عم. بنت زي القمر. أهلا. وعندها 18 سنة. الله أكبر. وحلوة؟ حلوة قوي. هتسأل ليه؟ أطمن على أخوك. أخوك ولا عايز تغير رأيك؟ أنا عاوزها حلوة قوي عشان يتبسط. حلوة قوي وزي العسل وبيضة، ما أنت عارفنا جوتي. عارف. وبت مين؟ بنت رفاعي سليم الهواري، أمها بنت معالي، بنت خالتي على طول. شيخ العرب صح يا صالحة. عقبال ما اتجوز الولد يا همام. اللي يعيش. عارفة يا صالحة، لو الشيخ سلام فرح وخلف أبقى عملت حاجة حلوة قوي. مفيش أحلى من قلبك أنت يا همام. اقعد يا ولد أبوي، اقعد. قعدت. صالحة نجت لك. وأنت عارف نجوتي. عجبتكم يعني؟ بيضة وحلوة وزي القمر. انت كمان شفتها؟ لا، سألت عليه. مليح، بيضة سودة الروح. عاوزك تعودها عليك، وفي نفس الوقت شغل الطيبة بتاعك دي ما بقاش معاها على طول. يعني اعمل ايه؟ ولا حاجة، يعني كل ثلاث طلبات تقول لها على الرابع لا، عشان تعرف انك ما هتوافقش على كل حاجة وتخاف منك. خاف ليه؟ وانا هتجوزها ولا اخوفها؟ خلاص، اعمل اللي انت عاوزه. مبروك. واوعى تأمنها، حرام. أأمنها كيف؟ يعني كنت هتبقى تجرب منها، تحس بيها كده، تاخدها في باطك عشان نتجوز واحدة ويهملها ولا يبعد عنها، دي أكبر حرام. ما أنا مرتاح مع روحي يا أخي، ما هتحاسبش غير عليها. والله هتتبسط وهتهيص. أقول لك بيضة وزي العسل. ماشي يا همام.